هانتوما البنات كنعجن، هانتوما شوفوا كنعجن البطبوطات ودرت العدس اليوم الحد. درت العدس، والله الا درت العدس، دابا نوريه لكم كيطيب. كنعجن، انا مازال كاع ما فطرت، ولكن درت العدس وكنعجن، عاد نمشي نفطر باش نجمع الدار. غادي نخرج شوية، واحد شوية غادي نخرج انا والبنوته ديالي. ها هو البنت، راه سمحوا لي ما شاركتش معكم من الاول. ها هو البنت، راه عجنت. كونوا حادقات البنات. كونوا حادقات البنات، راه الزمان صعيب والله. كونوا حادقات البنات، تعرفوا كل شيء وتعتمدوا على روسكم البنات، ما تعتمدوا على حتى شي حاجة، ما تعتمدوا يعني حتى على شي واحد، اعتمدوا على روسكم ولا الله سبحانه وتعالى. الاعتماد على النفس وعلى الله، الاعتماد على النفس وعلى الله. عندكم تعتمدوا على شي حد، اختكم ولا اخوكم ولا امكم ولا ابوكم، ولا تعتمدوا وترخاو وتقولوا لا هذا لا لا لا. البنات اعتمدوا على انفسكم وبعد انفسكم الى الله سبحانه وتعالى. الاعتماد على الله سبحانه وتعالى وعلى راسك. كل شيء اللي كيعتمد على الناس في الاخر كيطيح. اعتمدوا على راسكم البنات، ما تعتمدوا، قويوا وداتكم، قويوا عضلاتكم، قويوا العقلية ديالكم، قويوا الدبدبات اللي في خيالكم في عقلكم. البنات كنهضر معكم. هانتوما البنات انا كنطيب دابا معكم الخبز، نشارك معكم الخبيزات، وطاحت لي الكاميرا البنات. هانتوما البنات راني قرصتو البنات ودرتو هنايا، ها هو البنات الخبيزات. ها هما راه دورت الكاميرا مزيان ما تنبانش. انا نشارك معكم الخطبوطات ديالي اللي طيب ونوريكم حتى الطريقة ديال بسم الله. هانتوما البنات ما شاء الله مخامرين مزيان البنات وزويونين. والبنات ها هو العدس، بلاتي نسخنو شوية العدس اللي طيبت، نسخنو من غنسالي الخبز نشاركو معكم البنات. ها هو غادي نشعل عليه. ها هو البنات، يا سلام يا سلام على الخبيزات، يا سلام يا البنات فنيني والله. اوبا نقصوا ليه البوطه شوية البنات باش ما يتحرقش لينا البوطه ديالنا. يا سلام. ها هو البنات كنطيبهم، غنطيب معكم البطاطا البنات، طيبا لكم في المقله. امين. غادي نشعل لكم الضو. يلاه انا ما كنخلي ما ندير معكم، ديروا لي اللايكات وبارطاجيو ليا. واخا تتعرفوا طيبوا الخبوط، انا شاركت معكم في العجينة، سمحوا لي فاش كنقطع فيه تنقرصو ما شاركتش معكم، سمحوا لي بزاف الكبيدات ديالي. طاحت لي اخوتي الكاميرا والله العظيم شوية ما طاحت لي على العافية، تحرق لي التليفون ديالي باش انا نوريكم. والله ما بغاش الدور ليا لهذا الشيء، صعيبة شوية. البنات درت ليها البنات الزرارع، درت ليه النافع وحبه الحلاوة والجنجلال. راه نسيت غنحط لكم الوصفات، نحط لكم الوصفات ديال البطبوطات في صندوق الوصف البنات، قراوها. ها هو تنتفخ البنات البطبوط، الا ما تنفخش ما كيعجبنيش انا بعدا، خاص يكون منفوخ البنات. ها هو كينفخ كطلع. شوفوا البنات ها هو تنفخ، شفتوه؟ ما درتو في هادي، ما بغيتش ندير هادي حيت هادي صغيرة، هادي غطيبوا ليا دغيا. غنقلبها هي البنات. انا كنخدم بهذه البنات، ولكن الا ما كانتش الضرورة ما عندكمش ولا شي حاجة تخدموا بيديكم. البنات اللي كيخافوا من العافية بحال بنتي دابا راه ما تقدرش تحط يديها في العافية، ولكن حنا ولفنا العافية ولفنا العافية، الله ينجينا منها يا ربي في الدنيا وفي الاخرة. ها هو البنات، شفتوا راه منفوخه تبارك الله. شفتوا طيبوها البنات مزيان، ما تخليوش دايرة، راه منفوخ. صافي البنات، ها هو البنات طابت، ها هي تبارك الله. البطبوطات طلعوا زوينين، يا سلام. شفتوه راه سهلة البنات، ها هو في اللاطه، درتو في اللاطه البنات، ما كيبانش لكم، ندور لكم شوية ولكن نخليها هكا باش ما تطيح ليا. درت البنات 6، درت البنات 6، ها هما تاني، ها هما ما تيبانش لكم هنايا، علاش انا شديت لكم غير المقله. شفتوا البنات قلبتو بالسهولة. هانتوما البنات ملي كتعجنوه كتخليوه حتى كيختمر مزيان، وتعاودوا البنات تقرصوه مزيان. طريقه التقريص راه يعني خصكم تقرصوه مزيان وتخليوه عاوتاني حتى كيطلع، اش تيقولوا ليه المطلوع، وتخليوه عاوتاني حتى يختمر مرة ثانية، عاد البنات تعودوا طيبوا فيه. مثلا دابا كيجي رطب وهشيش، هانتوما شوفوا البنات هادو دابا دير ليهم الزبدة والعسل، يا سلام. طيب معكم البنات هاد البطاطات، طيب معكم غير شوية باش ما نطولش لكم la vidéo. ويلا لا ودا لا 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 لي. ها العدسة البنات اللي درت راه ما درت ليها اللحمة البنات ما والو، راه غيبان لكم. ها هو شفتوا، ها هو البنات درت ليه العطريه البنات، ها هو البنات راه تيبان لكم، يا سلام. ها هو شوفوا البنات كي داير بارك الله زوينة. درت معاه الحلبانيه، ها هو درت العدس والحلبه البنات، باقي غندير ليه شوية المطيشه راه عندي في الفريغو غادي نجيبها. ها هو دابا هذا درت ليه البصل والثومه والعطريه، ياك البنات راه طاب. ها بغيت نسخنو انايا، وغندير ليه باقي مطيشه راه عندي في الفريغو مطيبه ومقاده وكلشي، غير نلوحها تذوب فيه صافي. هادشي اللي كاين الكبيدات. انا ما درت اللحم اليوم الحد، ما كاين حد، ما درت لا اللحيمات لا والو، عكست انا ما خاص اللي يتسخر ليا البنات، ما كاينش اللي يتسخر ليا. صافي البنات ها هو طاب، يا سلام. غنبداو ثاني نديرو الاخرين، بسم الله. شفتوا فيه الزرار على البنات، راه غير الفينو هذا البنات، هذاك الفينو الممتاز، هذاك الفينو الواعر. صافي البنات حتى نكمل ونشارك معكم عاوتاني باش ما نطولش لكم la vidéo. خوتي اللهم تعجنوا العجينة بيدياتكم البنات، اللهم تعجنوا بيديكم وما تسناوش تشريو ديما الخبز من الزنقة. الخبز ديال الزنقة راه للضرورة احكام، غير مرة مرة ماشي ديما. يعني فاش كيتزير الانسان ما كيقدرش يخرج ولا ما مريض ولا ما بقاتش عنده الوقت، هادشي اللي كاين. يلاه البنات حتى نساليو ونشارك معكم. البنات ها البطبوطه البنات، نشارك معكم البطبوطه البنات. ها البطبوطه البنات ما شاء الله، ها البطبوطه. اش هاد الكاميرا؟ بلاتي بلاتي، هاد الكاميرا ما دايرش. بلاتي البنات بلاتي، ما عرفت شنو هاد الكاميرا. ها البطبوطه تاع البنات، ها هو طيبتو البنات، ها هو نشاركو معاكم. يلا قولوا لي يا البنات ما رايكم في هذا البطبوط؟ ها هو شفتوه، يا سلام يا سلام، شفتوا كيفاش كي داير؟ بارك الله، راه زوين البنات، زوين ومفشش. شفتوا كي داير بارك الله؟ ها انتم البنات، ها كي داير بارك الله، زوين البنات، ها انتم والله الا يا سلام. ها هو البنات زوين تبارك الله، والسلام على النبي، بصحتكم وراحتكم البنات. يلا الى اللقاء يا الكبيدات ديالي، ديروا لي الله.